هلا عنا تركيب بروفا لل try in للجسور. تلاحظوا الجسور بعدها ما تلمعت لانه عم نجرب شكلها. هلا بعد البروفا المريضة طلبت انه يكونوا هون straight cut، حنعملهم straight وبدنا نضيف شوي على القواطع بعد ما هي هلا بعد ما جربناها عشان نعمل glazing ونضيف الطبقة اللميعة على.